اتفضلي ورقة طلاقك اهي. مبسوطة دلوقتي؟ زعلانة ليه؟ مش ده اللي كنت عاوزاه؟ أنا ما أقدرش ألوم على الراجل اللي صانك وعززك. يا ست أنا غبية، كفاية بقى اللي حصل، مش ناقصة تقطيني. فوقي لنفسك بقى، حرام عليكي. أنا بتقطع من جوايا لما بشوفك كل يوم بتتبالي يوم ورا التاني، وأنا مش قادرة أعمل لك حاجة. ادعي لي والنبي يا ماما، أنا تعبانة. ربنا يا حبيبتي ريحك ويجعلك في كل خطوة سلامة يا رب. بس يا حبيبتي، بس يا ضرب. المسألة مش مستاهلة انك تعمل نفسك مش شايفني. لو في العادي انا عمري ما باجي على نفسي ولا اقول لحد سامحني، ولو حتى روحي في ايده، وانت عارف كده كويس. نجيتي ليك عشان اعرفك الحقيقة اكتر من اني اقول لك سامحني. ومن ناحية تانية حاسة ان انا ظلمتك. لما طلقتني وعيرتني كرهتك. طريق كرهتك ساعتها، وحسيت ان انا عايزه انتقم منك، فقلت لنفسي ملعون ابو اي حاجه عملتها لي قصاد اللي انت قلته لي وعملته معايا. وقتها ظهر في حياتي بدر، معرفش ازاي وليه لقيت نفسي قلبي بيروح له ورجلي بتسبقني عشان اقابله واسمع كلامه اللي بيبسطني، اللي شبهي، من غير ما احس ان انا قليله معاه ولا ان هو بيفضل نفسه عليا. كنت بقول لنفسي هو ازاي فهمني كده، هو ازاي حاسس بيا كده. ولما انت رجعت وردتني حسيت ان انا خدت بالقلم على وشي. كانت ايدي الشمال فيها دبلتك وايدي اليمين فيها دبلته، وحسيت ان قلبي اتقسم نصين، بين واحد حاسس اني هظلمه لو سبته، وواحد راجع عايز يعمل اي حاجه عشان يرضيني. ولما كنت بتسالني مالك او فيك ايه متغيره، كنت ببقى موجوعه ومش عارفه اقول لك ايه. لحد ما اكتشفت ان مروه هي اللي زقه بدر عليا، وهي اللي قايله له كل كبيره وصغيره عني، ومدياله كل مفاتيحي عشان يدخل جوه قلبي وعقلي زي ما هو عايز. واليوم اللي رحت له كلمتك فيه عرفت الحقيقه، بس هو كان سبقني وعرف ان انا عرفت. قيمني وعمل اللي عمله، وجيت ولقيتني كده. بس لو فكرت بالعقل يا طارق هتعرف اني اكيد اني ما كنتش بكلمك ساعتها وانا رايح اخونك معاه، وانا عارفه انك ممكن تيجي في اي لحظه. انا كنت عايزه اذيه، بس سبق هو بالاذيه وعلم عليا للمره التانيه. هو ده كل الموضوع.
واللي جابني ليك النهارده اني زعلانه من نفسي وحاسه اني ظلمتك ووجعتك، بس كمان حاسه ان انا مظلومه وانك شايفني في صوره واحده تانيه مش انا. غلطت في حقك، غلطت، بس مش الغلط اللي في بالك، ولا كان قصدي اني اغلط اصلا. انا مش عايزه منك حاجه على فكره، بس كان لازم اجي افهمك الحقيقه، وانت حر تعمل اللي انت عايزه. لما رجعت لك قلت لك الف مره انك انت متغيره، كنت حاسس ان في حاجه مش طبيعيه، ولما شفت الكلب ده حسيت، ولما سالتك حورتي وكذبتي، لا وبجاحه وخناق وعين قويه، والكذب كان بيحضرك بمنتهى السهوله من غير اي مجهود. سبحان الله، لما رجعت كل ده ما بيني وما بين نفسي قلت انت ازاي كده، ازاي بتعرفي تكذبي وتداري وتقلبي الترابيزه لمجرد انك انت ما تطلعيش غلطانه ولا خسرانه، واللي تكذب مرة تكذب ألف. والفيلم الهندي اللي انت حكيتيه ده ما اشتريتش منه مشهد واحد، ولا صدقته ولا هصدقه، واستني مني بعد كده أذية ومرضية وكل اللي مخك ممكن يجيبك عليه. وافتكري كويس قوي يا لورا ان انت عرفتيني وانا بحب، بس ما شفتنيش لما بكره. اطلعي بره، مش عاوز اشوف وشك تاني. انا قلت بره.